السلامة البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم حبيت نشارككم بالقفه اللي ديتها اليوم، نقول لكم يعني واش وجدتو كامل. تحبوا صح، يعني حبيت نحبس هذا المحتوى تاع القفه. كاين البنات كاين منتقدين، كاين راكم تعرفوا كل واحد وكيفاش يهضر، كل واحد je sais pas. يعني كي نشوف ناس بلي تبعت وبدا تقولي ساره ماذا بيا تشاركينا وكامل نشاركهم، وكاين ناس تحب الله غالب تهبط ال moral، كاين ناس تدخل تقرعج. هذه هي، على هذه حبيت نحبسها، تقرعج تعمل القرع على الحبس، على واش كاين في القفه، على واش ياكل واش ماوش ياكل. هذه هي، على ويتمنى الحبس ويتشهى في القفه ويتشهى في الحبس وكذا، ان شاء الله يوقفوا. هذه هي البنات. درت كبده مشرمله، les frites، درت le merlan قليتو، واش تاني درت؟ الفلفل شلاضه، درت poulet mariné مارينيتو كيما راكم تشوفوا، شيت العنب، شيت ثلاث حبات هكا نكتارين، الخوخ، banane ولونجاس هاهم. واليوم دخلت له تاني حوايجو، ديت له حوايج و سمحوا لي ما قدرتش نوريهم الحوايج، désolée. يعني اللي حكيت لكم عليهم صح ما قدرتش نوريهم، désolée. هكا قلت لكم كاين ناس ما تدخلش باش تدعمني في القناة ولا، والله العظيم هذه حقيقة البنات. اليوم شغل ديك كاين ناس تدخل تقرعج عليا، تدخل تعمل القرع عليا، واش كاين واش ما كاش، واش راني ناكل، واش راني ندير، واش راني نحط في المحتوى، واش نقفه، واش فيها واش ما فيهاش. point final. الله يهدي ما خلق. هذا ما كان، كرهنا من هاد العرب، j'en ai marre منهم، عيينا منهم. قفة يحسدوك فيها، حبس يحسدوك فيه، سبيطار يحسدوك فيه، فقر يحسدوك فيه، كل حاجة نحسد فيها. هذه هي l'essentiel. درت هكا تيكيات كامل. ربي يفرج على كل مغبون، على كل وحده تبعت لي commentaire تقول لي ساره وليدي خويا راجلي. الناس تعاني، كل وحده. كاين ناس نسام يخلوهم رجالهم بثلاثة اربعة دراري يدخلوا للحبس كدا، معاناة حق الله غير معاناة. قفة باش تجي تعمريها راكي تعاني تعاني تعاني، maximum تعمريها بواحد هذه كي ما تعمريهاش، تعمريها بواحد 800 الف ولا كلش راهو غالي. يعني يا حليل يا حليل يا حليل كل مغبون مغبونه راهي تعمر في قفة وتديها لراجلها ولا خوها ولا باباها ولا. انا من عندي نقول لك يا حليلك وربي معاك. شكرا حبيباتي، في فيديو اخر ان شاء الله.